السلام عليكم اخواني اخواتي في الله، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير، وشكرا بزاف على الدعم ديالكم سواء من بعيد او من قريب. كنشكركم بزاف وكنوجه تحيه كبيره للاخوان اللي كيدعموني من قلبهم. شكرا لكم بزاف بزاف. يلا معنا دابا غادي نحضر واحد كوكيز اللي ساهل في متناول الجميع وغزل طبعا. غادي تستغنوا على الكوكيز ديال المحلات، وان شاء الله ينال الاحسان ديالكم، علاش لا، وبالمقادير بسيطه ومتناول الجميع ومتواجده في اي بيت مغربي. بسم الله على بركه الله. بدينا. عندنا بيضه، عندنا كاس الا ربع من سنيده اولا كاس مملوء من سنيده، ما عندناش مشكل، وعندنا واحد الفاني. غادي نحاولوا نخلطوا هاد المكونات مزيان حتى تطلق ديك السنيده مع البيضه، وكيعطيو واحد صوص. وغادي نضيف عليهم قليل، واخا غير معلقه ديال الماء فقط، ما نفوتوهاش، باش كتسيح لنا ديك الكريمه ديالنا. وكذلك عندي هنا كاس ديال الزيت اولا كاس الا ربع ديال الزيت، وكنحاول نحط بالتدريج ونخلط المكونات ديالي مزيان حتى كينسجموا مع بعضياتهم. هنا كما كتشوفوا خلطت المكونات ديالي مزيان. عندي كذلك هنا كاس ديال النشا او المايزينا، كاس وربع، ما عندناش مشكل. المهم انا درت غير كاس. حاولت انني نحط النشا بالتدريج وكنخلط في نفس الوقت. بالنسبه اللي بغات تجيها الكميه كثيره كتضاعف المقادير: 2 كيسان الزيت، 2 كيسان السنيده، 2 خمارات، 2 بيضات. المهم الكميه كتضربيها في 2. انا كما كتشوفوا ساليت الكميه ديال النشا ديالي. غادي ندوزو دابا لباقي المراحل. عندي 2 معالق ديال الكاكاو، نفس الشيء غادي نحطهم وغادي نخلط مزيان تينسجموا مع بعضياتهم. وغادي نضيف كذلك واحد الخماره حمراء، والدقيق على حسب الخليط. بالنسبه للدقيق كنديروا الدقيق الرطب طبعا. غادي نديروا تقريبا 12 معلقه او ما يعادل كاس ونص ديال الطحين، بحكم العجينه عندنا فيها النشا وعندنا كذلك الكاكاو، فهي في الاصل يعني شاده راسها. غادي نضيفوا لها هذه الكميه ديال الطحين باش كتجمع. صافي كنستمر في الجمع ديال العجينه ديالي، ما خصهاش تكون قاصحه وفي نفس الوقت ما خصهاش تكون جاريه. غادي يبان لكم في الفيديو كيفاش طلعت. في حاله ما بغينا نضيفوا حبيبات الشوكولا باش كيجينا كوكيز 100%، غادي نتا كنجمعوا العجينه ديالنا، نساليوها يكون القوام ديالها هو هذاك، عاد كنضيفوا الحبيبات وكنجمعوا باطراف الاصابع، ومن ثم كنشكلوا العجينه ديالنا. كما كتشوفوا هذا القوام اللي عطاتني يعني كتطاوع معاك، راه مزيانه. دابا غادي نحاول نشكلها وغادي نكون ديجا شعلت على الفران يكون سخون مزيان. صافي وكنحط اللاطه ديالي في الفران كطيب الفوق، ومن بعد هي ما كتاخذش طيب بزاف، من بعد كنشعل عليها من التحت باش كتاخذ شويه اللون. صافي وكنخرجها. المهم غادي نخليكم مع نهايه الفيديو. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم ويكون خفيف ظريف على قلوبكم، ونضرب لكم موعد في فيديو قادم ان شاء الله. في امان الله.